السلام عليكم الاخوان. بلاتي نوريكم واحد الظروف كنعيشوها في هذا الدوار، بزاف ديال الظروف، وبغيت نشاركها معكم اخوتي. بلاتي بلاتي، حيد هذا من قدامي بعدا باش نكمل. بلاتي، هانتوما شوف من المشاكل اللي كنعانيوها في هذا الدوار عباد الله. شوف ال chantier ما هو chantier، النظام ما كاينش، زعما الساكنة الشباب ما خدامش. شوفوا الظروف، شوفوا الظروف اللي كنعيشوها في هذا الدوار عباد الله. شوفوا هاتي، سمحوا لي، هاتي هانتوما شوفوا هنا، شوفوا هذا، شوفوا الجو كيبين لك الناس الشتا ما صباتش، الظروف ما ساعفاتش، والشباب خرج باش يقلب على راسو. ما علاش داكشي؟ علاش ولات الهجرة القرويه؟ على قبل هادشي. شوفوا عباد الله، شوفوا ها علاش ولات الهجرة القرويه كثرات. ها انتم ها شوف فين غيخدموا الدراري، فين. شوفوا ها كلشي ما بقى حتى واحد. ها فين هو الشباب؟ ما كاينش. ها كلشي هاجر بسبب هاد الظروف اللي كنعيشوا في هاد الدوار. شوفوا ها شوفوا ال chantier كي داير بعدا، شوفوا ال chantier كي داير. هذه المدينه، انا جيتكم من المدينة باش نشارككم معاهم اخوتي. هذا شوفوا المدينه، شوفوا المدينه، الظروف اللي كنعيشوها في المدينه. شوفوا المشاكل اللي كان، شوف غير بنادم كتبان الغضب في وجهه بالفقر والظروف اللي كيعانيها. شوف ها شوف المشاكل اللي كنعانيو، البنية التحتية ما كاينينش، المسؤولين ما كاينينش. ها انتم شوفوا الظروف، شوف ها الشيباني والشيبانيه. شوفوا عباد الله، ها انسان تكبر عاد بغى يخدم في l'usine، وعاد بغى يولي عساس وحضاي وما عرفت شنو داك الشيء. ظروف كاينه ظروف، ولكن بنادم ما باغيش يدوي، بنادم ما باغيش يدوي. فين هما المسؤولين؟ كلشي ساكت، ها حتى واحد ما باغي يدوي. ها شوف كلشي ساكت، ها كل واحد كيدافع راسو، لان بنادم ما باغيش يهضر. ومازال غنشارككم واحد المشكل عندي انا في الدار ديالي. انا غنديكم السكنة عندي هنا. ها انتم الحي اللي كنسكن فيه انا. شوف من المشاكل اللي كنعانيها في الحي اللي كنسكن فيه. ها انتم ها شوف الظروف اللي كنعيشوها دائما، ولكن المسؤولين ما باغيش يجيو يطلعوا علينا. ها ما بغاوش. فينكم المسؤولين؟ فينكم المسؤولين؟ تشوفوا العيشة اللي كنعيشوها، فينكم باش تطلعوا علينا وتعرفوا حتى حنا المشاكل ديالنا اللي كنعانيوها؟ هاد الورد شحال من مرة كنقولوا ما يتقاسش. ها انتم شوف شحال من مرة كنقول تحول انا كاع من هاد الدرب انا كاع، لانه هاد الظروف اللي كنعيش فيها راه بزاف بزاف اخوتي بزاف. شكرا خوتي وسمحوا لي ونكتفيو بهذا القدر. هادشي راه كيألم وكيجيب الوجع. بارك علينا ودي.